اليوم اخر حلقة لبسيكوام يا جو، ومن غير ما تحكي لي حتى موضوع. كيف ايه اخر حلقة لبسيكوام؟ يا ولدي اليوم جبت لك rappeur مهبول في راسه، انا بسيكوام انا هو اللي هو افيرو افي طول كاسحة على الاخر، ويرحم والدين الاولاد كتبوا لي اسمه في الكومنتاريات. خويا اليوم مش نعملوا له comparaison والشروط والقوانين الكل حددها انت. يعني جبت افيرو تحب نعملوا له comparaison مع بسيكوام. OK، الشروط باش نحطها انا باه عندك نلعبوا على زوج جولتين، اللي هو الهبلة شكون مهبول اكثر وشكون يزرب اكثر. كيس حكي خلي تمشي على زوز ونشوف شكون مش يربح. OK، تمشي على زوز قوانين. باهي نتعدوا للجولة الأولى اللي هي شكون مهبول أكثر. في بالك اللي افيرو وصل الحكيم على البحر؟ ايه شوف، حكيت مع البحر وقلت له اللي موجو مجرم، موجي غرق في البشر وما يروش لي يشرب. وفي بالك اللي بسيكوام وصل الحكيم على روحها شريرة ولا مع الشيطان اللي يسكن في وسطه؟ باهي باهي سمع. stop يا ولدي، انت بلين طلعت. calme-toi، ما فما شي، شبيك تفجعت؟ انت سبب لي فجرت وانا قاسي، ما عادش اتحمل وجودك، اخرج بالراسي. كيفاش نخرج وانتي تو تكلاشي بال rappeur؟ خليني نهبط انا تو نكلاشي بال secteur بستاريو فكاريرو كي نخضو على ال canapé. تو نتعدي شكون يزرب خير وشكون تكنيكا خير. صاحبي مريقل ولا لا؟ اعطيني عندك. امور تكنيك وزربة ما تحكي يا صاحبي، دبرت لك titre قديم تاع افيرو فيه يزرب، titre كامل يزرب صاحبي. يا فارع صاحبي اسمع. أبيرك كتب قلبي لو انا كرد ماني رابيراني ماني كيما رابيرة تزبيرة قدينا ضربينا نومكم بابراني امريكاني كل قدوم انا قرد بالك انا تكنك كرقبي كامل لا كتب بيني ذكر حقر مكرر انا معاكم ماشينا نك اللي قلق نكر انا قدرنا لنا دار قالوا بالي رابي نار تكوينة قلت لبني دم انا راني دم واحد وضفك ما قدروا قالوا تري مرقالو كان يدقني رسمني افيرو كلامو ما داروا جربتي راك ديما تقعد تحت. هاي الامور زربه وتكنيك بس افيرو واي ما لا اسمع هذه بتاع بسيكو ما. كل ما زيد الراب كل ما يزيدوني ديزيني، ما لا اكبر مشكل عندي هي لعبة تفهمني كلامي ولا كرهتش اللي تيري بها قلمي اللي تولي كيما الضمادة اللي نداوي بها ألمي، كل مرة قدم فيها قلمي يزيد ولا يزيمني، انا الناس اللي تبعني وتشجعني اللي تلزمني، انا ماشي في طريق وديك الشهرة اللي ما تهمني على خاطر وقت نموت فما كانت فني يلمني. يا خويا انا نقول افيرو ربح بسيكو. ليه ما تقولش ربح افيرو؟ انا نقول لك بسيكو مربح من غير ما تعاند يا دي. انا نقول لك بسيكو ما نسمعكش، نقول لك افيرو ربح. لو ليه قولوا لي شكون ربح، افيرو ولا بسيكوام في الجولة هذه في ال partie هذه؟ لا ولاد زيد اكتبوا في الكومنتاريات وقولوا لي شكون ربح، بسيكوام ولا افيرو، وقولوا لي شكون الرابورات الاخرين اللي تحبهم يتنافسوا، وزيدوا اكتبوا شكون الرابورات الاخرين نعملوا عليهم comparaison كيما هكا بالله، وحطوا لي شروط شنيا تتمثل في شنو اخرين à part الزوز هذوما. والسلام عليكم.